اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهارده هنتكلم عن مشكلة تأخر طلبات الزيارة العائلية في الموافقة عليها وتحويلها الى مستند تأشيرة. ونعمل ايه اذا جه رد وزارة الخارجية السعودية بان الوزارة تعتذر عن تحقيق الطلب، علشان اذا كنت هتقدم على طلب تاني وما يجيش نفس الرد. وهنوضح اذا كان مستند التأشيرة به خطأ معين، اذا كان خطأ في رقم الجواز او اي حاجة تانية نعمل ايه، وهل ينفع نعدل ولا لا، وازاي نوثق شهادة الميلاد ووثيقة الزواج في اي سجل مدني. ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد اول باول. اول حاجة هنتكلم فيها، شوف كده على الشاشة الحالة دي، طلب زيارة عائلية متصدق غرفة تجارية وفيه غلطة في رقم جواز الابن ناقص رقم. هل فيها مشكلة؟ اذا كمل بنفس الطلب ارجو الافادة. طبعا الافضل انك انت تعمل طلب جديد اذا كان الطلب الاول فيه خطأ، سواء بقى في رقم جواز او اي حاجة تانية، لان ممكن غلطة زي دي ممكن ترجع ورقك من السفارة بدون تأشير. وكمان اذا عدت في السفارة ممكن يكون فيها مشكلة اكبر في المطار وانت مسافر، تتمنع من السفر. ودي حالة اهي امامك على الشاشة، بيقولك وبينصح اللي سأل السؤال اللي فات اعمل طلب جديد، لانه عندي طلب كان ناقص فيه صفر، يعني كان فيه نفس المشكلة وناقص في رقم جواز السفر صفر، والورق رجع علشان الخطأ ده. عشان كده نصيحتي ليك، اول ما تعمل طلب الزيارة العائلية ما تروحش تصدقه مباشرة، اطبع الطلب الاول وراجع بياناتك كويس وتأكد منها. واذا كان هناك اي خطأ في بيانات الطلب مسموح لك انك انت تعدل في الطلب، ولكن اهم حاجة قبل ما تصدق، اذا انت صدقت الطلب من الغرفة التجارية خلاص كده غير مسموح ليك بالتعديل. ولكن اذا انت حبيت تعدل قبل ما تصدق مسموح لك انك انت تعدل في اي بيان موجود داخل طلب الزيارة العائلية. نيجي بعد كده لتاني حاجة، وهي توثيق شهادة الميلاد ووثيقة الزواج. اهم حاجة تكون شهادة الميلاد ووثيقة الزواج تكون حديثة. يعني من الاخر هتروح السجل المدني اللي حضرتك تابع ليه وتبدأ في استخراج شهادة الميلاد ووثيقة الزواج. وبعد كده وانت في السجل المدني هتقول للموظف اللي عمل لك الشهادة ووثيقة الزواج انك انت محتاج توثقهم علشان هتسافر بيهم خارج مصر. هيبعتك لمكتب داخل السجل المدني، المكتب ده هيمضي عليهم في خلف الشهادة ووثيقة الزواج. وبعد كده هتسأل الموظف ده فين أقرب مكتب للتوثيق بيكون تابع لوزارة الخارجية، هيوصفه لك وهتروح المكتب التوثيق وهيراجع الشهادة والتوقيع اللي عليها من الخلف، وهيتم توثيقها ووضع ختم الخارجية عليها، وبتدفع رسوم التوثيق تقريبا 125 جنيه لكل شهادة. نيجي بقى لما يجي رد من الخارجية السعودية زي اللي في الصورة امامك ده، ان الوزارة بتعتذر عن تحقيق طلب الزيارة العائلية. اول حاجة ممكن تعملها علشان تحل مشكلة زي دي، ممكن تكلمهم على التليفون، وهسيب لك في الوصف اسفل الفيديو رقم وزارة الخارجية، ممكن تتواصل معاهم وتعرفهم رقم الطلب وتسألهم عن سبب الرفض ايه. هيعرفوك اذا كانت حاجة عادية زي بيان مكتوب غلط في الطلب او اي حاجة تانية، او ممكن تبعت ليهم ايميل او استفسار، وهسيب لك برضو في الوصف اسفل الفيديو روابط الفيديوهات اللي فيها الطريقة اللي بنعمل بيها الاستفسار او نبعت بيها الميل. سامع حد هيقول لي ما انا عملت الحاجات دي قبل كده، بعت ايميل وعملت استفسار ومفيش اي حاجة، الوضع زي ما هو. عايز اقول لك على حاجة، اذا عملت كده ووضعك زي ما هو اعرف ان انت عندك مشكلة، والمشكلة دي هم بيحاولوا يبحثوا عنها ويشوفوا لها هل هي تخصك ولا لا. ممكن بقى تكون حاجة امنية، حاجة متعلقة بالاقامة بتاعتك، حاجة متعلقة بمخالفة كبيرة في تشابه اسماء، اي حاجة. هو ده اللي بيأخر تحويل الطلبات لمستند تأشيرة داخل المملكة. ولكن لو هي حاجة بسيطة هيردوا عليك وهيتحول لك الطلب بتاعك لتحت الإجراء ثم لمستند تأشيرة. ولكن إذا كانت حاجة أمنية كبيرة داخل المملكة أو في تشابه أسماء أو في مشكلة ما، إما هيقول لك هيرفض الطلب أو هيحاول يبحث في الموضوع لحد ما يتأكد إذا كان هو شاكك
ان ممكن يكون تشابه اسماء او حاجه زي دي. علشان كده احيانا الطلبات كتير بتتاخر. فبالتالي انك انت تبعت ايميل او تكلمهم في التليفون او تبعت استفسار، ده بيساعد وبيعجل في ان هم بيدرسوا طلبك ويردوا عليك بسرعه. وفي ناس عملت حاجه زي كده والطلب بتاعها اتحول بعدها بساعات او تاني يوم اتحول لتحت الاجراء. انا امبارح لسه باعت طلب كنت بستفسر فيه عن حاجه معينه، ردوا عليا بعد ارسال الايميل بتلت ساعه بالظبط، وقالوا لي المشكله وعرفوني الحاجه فيها ايه، وتم التعديل والطلب النهارده اتحول لمستند تاشيره. انا حبيت اقول لك الوضع ايه بالظبط واعرفك، وانت في الاول وفي الاخر صاحب القرار. حبيت تعمل حاجه زي كده مفيش مشكله، ما حبيتش برضو انت صاحب القرار. بس كده احنا وصلنا كده لنهايه فيديو النهارده. اذا عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.